هلاو، شلونكم؟ اليوم حبيت اشوفكم هاي الكيكة، دائما اسويها وكلش احبها، وحرفيا اول ما اسويها تخلص رأسا، يعني لان كلش طيبة. سويتها بالبايركس، خليت بخلاط العصير كوب شكر، كوب زيت، كوب ونص مي، وخليت 4 ملاعق كبيرة حليب powder و4 ملاعق كبيرة كاكاو powder، وخلطتهم زين، وبعدين فرغتهم بكاسة، خليت عليهم بيضتين وفانيلا، فانيلا سائلة أو يعني كيس، إذا powder فخليه كيس واحد، إذا سائلة خاشوقة الشاي شوية. خلطتهم زين، وبعدين ضفت عليها كوب ونص طحين العفو وضرب baking powder، وسويتها بهالشكل. اذا شفتوها احتاجت شوية مي كلش عادي، يعني هنا على هالمقادير كلش top. فرغتها ببايركس، دهنتها بس بزيت ورشة طحين على حرارة 180 بس من جوا، وخليتها تبرد. وهنا راح اسوي الصوص، سويته بحمام مائي، خليت علبتين قشطه وكوب من الحبيبات الشوكولا او اي نوع شوكولا انتم تحبوه، خليتها بالحمام المائي هيك مثل ما تشوفون او بالمايكرو، وغطيتها بيها وبرشت شوية كاكاو لي فوق، وبس. جربوها تجنن، ومثل ما قلت لكم كلش سهلة، حتى يعني إذا أطفال صغار يسووها راح تنجح بيتهم، هالقد ما مضمونة. وعوافي.